مبلكه، تتجي زوينة. ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، تجربوها، تتجي معلكه في الداخل وتتجي زوينة. بسم الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم الغريبة السميده والكوك، تتجي معلكه وزوينه. عندي واحد الزلافه ديال سنيده، وعندي ثلاثة د الخمارات حمرين، جوج خمارات بيضين ديال ال vanille، 6 د البيضات، وزلافه ديال الزيت، جوج معالق ديال ال confiture ديال الحلوة، وكيلو ديال السميده الرقيقة ديال الحلوة. وعندي هنا نص كيلو ديال الكوك، درتوها البنات في ال hachoir، خليتوني في ال moule ديال ال hachoir، طحنتو مزيان تا ولا رطب، وهو الكوك ديال اللي فيه الزيت. ها هو البنات اللي مزيت، هاد الكوك راه مزيت البنات، هو اللي تتنجح به هاد الغريبه. بسم الله، غنبدا ان شاء الله في المقادير. وعندي هاد الروح ديال الليمون الحامض. بسم الله. عندي 6 د البيضات، الزلافه ديال السكر سنيده، جوج طاشيات ديال ال vanille، شوية ديال الروح الحامض ولا الليمون. غادي نخلط البيض والسنيده مزيان البنات. السير ديال هاد الغريبة تعلكوا المقادير مزيان. دابا البنات الا بغيتو تصدق لكم الحلوة، هاد الحلوة مزيان، خصكم تعلكوا هاد المقادير مزيان، طربوهم مزيان، عاد هلي تخدموا بالمكونات الاخرين. دابا غادي نضيف الزيت، الزلافه ديال الزيت. انا درت الروح ديال الحامضه البنات، الا توفر عندكم الروح ديال الليمون ولا القشرة ديال الليمون ديروه. انا درت غير اكتفيت بال vanille وديك الروح ديال الحامض. هاد الغريبة البنات راه تتجي. نضيف جوج معالق ديال ال confiture ديال المشماش. هذا البنات ال confiture ديال الحلوة. غندير جوج معالق عمري، حيت انا المعلقة ما عمرتش ليا مزيان، داكشي علاش زدت شوية مازال، حيت هاد ال confiture تتعلك لينا الحلوة، هي اللي تتخلينا الغريبة ديالنا معلكه. غادي نضيف الكوك، نص كيلو ديال الكوك اللي طحناه. غادي نعلكوه مزيان مع المقادير. بسم الله. انا عندي هنا كيلو ديال السميده الرقيقة spéciale ديال الحلوة، وغادي نضيف 3 الخمارات، غادي نضيف 3 خمارات حمرين، غادي نعجن مزيان. منى ومنى اش شوف ليا التصوير. دابا غادي ندلك الحلوة ديالي مزيان، غادي نعلكها مزيان بحال هكا البنات، تتبغي تعلكوها مزيان. نشوف معكم كيفاش تتجي. ها هي دابا تجمعات، باقي تتلصق في اليدين، ولكن هكا اللي تتكون صافا البنات. باركه عليها. غادي نخليها شوية بعد ما نوجد الماء الزهر والسكر كلاصي، غادي نفندوها ان شاء الله. غادي ندخلوها للفران وتشوفوها ان شاء الله من بعد. دابا البنات ها هي الغريبة ديالنا، دابا غادي ندخلوها للفران ان شاء الله. ها حنا البنات رجعنا معكم بعد ما طيبنا الغريبة ديالنا. هي كيفاش تتجي معلكه، تتجي زوينة، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، تجربوها. تتجي معلكه في الداخل وتتجي زوينة وناجحة 100%. نتمنى ان شاء الله تجربوها، تشاركوها مع احبابكم والاصدقاء ديالكم، وما تنساوناش بالتعليقات ديالكم وبال partage وباللايكات البنات باش نستمروا معكم. كنشكركم بزاف بزاف. الى فيديو الجاي ان شاء الله.